انا مش جاي احكي لكم حكايه تتنسى بعد ما الفيديو يخلص. اللي بيحصل دلوقتي مهزله بكل المقاييس، وهتفهموا كلامي لما احكي لكم حكايتي. انا سمر، عندي 38 سنه، ام البنوته اسمها جنى. اه كان، لان جنى دلوقتي مش في حضني، جنى دلوقتي في حته احسن، بس بالطريقه اللي راحت بيها ما يستحقهاش اي حد. جنى بنتي كان عندها 8 سنين، وشها مدور وضحكتها بتحرك الحجر، شعرها مربوط دايما بتوكة بينك، وبتجري في البيت وتقول لي ماما انا هبقى دكتورة حيوانات عشان اعالج القطط اللي في الشارع. كنت اضحك واقول لها خليكي دكتورة بشر يا حبيبتي، دي مستقبلها احسن. ترد بس بالحيوانات يا ماما مش بتوجع قلب حد، لكن الناس بقت بتوجع. الكلمة دي فضلت ترن في وداني. بعدين لما عرفت فعلا ان الناس بتوجع، احنا كنا عايشين في عمارة كبيرة فيها جيران كتير، منهم الكويس ومنهم اللي عامل كويس. في الدور اللي فوقنا كان في جار اسمه عادل، راجل في أول ال40 من عمره، متجوز بس مراته دايما شغالة برا وهو أغلب الوقت في البيت. كان دايما لما بيشوف جنى في السلم يقول لها ايه القمر ده، تعالي يا حبيبة عمو. وانا بكل سذاجة الأمهات اللي لسه ما اتحرقوش كنت ابتسم واقول ده زي خالها بيحبها. وفي يوم رجعت جنى من المدرسة ساكتة، مش هي بنتي، مش هي اللي بتجري وتحكي لي عن صاحبتها في فرح والمدرسة. دخلت اوضتها من غير ما تقلع الشنطة. رحت وراها وقلت لها ايه يا جنى، زعلانة من ايه يا حبيبتي؟ قالت لي وهي باصة في الارض مفيش يا ماما. عدتها، وتاني يوم نفس الحال، لحد ما في يوم حصل اللي لقيتها نايمة جنبي ومش عايزة تسيب ايدي. قلت لها مالك يا قلب ماما؟ بصت لي في عينيا وبصت لي بصة كلها خوف، خوف مش لايق على سنها، وقالت لي ماما لما حد كبير يلمسني في حتة انا مش بحبها اقول ولا اسكت؟ قلبي وقع. ساعتها حسيت ان الدنيا لفت، بس ما وريتهاش خوفي. قلت لها لا يا قلبي، لو لا يا حبيبتي تقولي لي فورا هو مين لمسك يا جنى؟ سكتت شوية وبصت في السقف وقالت لي ولا حاجة، انا بس كنت بسأل. بس وشها كان بيقول العكس. بدل ما اصر وانسحب منها واسحب منها الكلام، قلت لنفسي دي طفلة يمكن سمعت حاجة في المدرسة وعديت. وانا دلوقتي بكتب لكم حاسة ان اللحظة دي هي اللي قتلت بنتي مش بعدها. كان يوم الخميس، كنت بجهز الاكل في المطبخ.